بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إذا حصة اليوم إن شاء الله غنتطرقوا دائما، احنا باقيين في المونوهيبريديزم وغنشوفوا لو كا دو جين ليتال بالعربية المورثة المميتة. داكوغ لو كا دو جين ليتال. إذا هاد المسألة ديال لو كا دو جين ليتال يعني كما كنقولوا بالمثال يتضح المقال. فغالبا التمرين اللي تعطونا كروازمون اونتر دو انديفيدي هيبريد او ليو انهم عطاونا ان ديسوندونس فيها 3 كار 1 كار. داكوغ الى عقلتو شفنا في لا دومينونس كومبليت ملي كنديرو كروازمون اونتر دو انديفيدي هيبريد يعني اف 1 مع اف 1 تعطيونا اف 2 فيها 3 كار 1 كار. داكوغ في هاد الحاله ملي غندير اف 1 مع اف 1 كيعطيوني اف 2 ما فيهاش 3 كار 1 كار، فيها 2 تيير 1 تيير. مجرد يبانوا لي هاد لي فريكونس ديال 1 تيير ديال تيير في لا اف 2 تنقول بان راه عندي ان كا دو جين ليتال. الوغ كيفاش نتعامل مع التمرين؟ شنو خصني نكتب؟ شنو هي الطريقه؟ نبداو ما قل ودل ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اذا كيف ما قلنا في التمرين دائما كنطلقوا من ان كروازمون. بيان سور نشوفوا المثال اللي عندنا هنا. لو كروازمون اونتر ان بارون نوار، بيان سور اونتر دو بارون دو ميم فينوتيب نوار. عطاوني واحد la descendance hétérogène فيها des individus noirs d'autres de couleur blanche. إذا تنقول بما أن la descendance est hétérogène donc هادو ce sont des hybrides. d'accord. هذه الأولى. مسألة أخرى شنو نلاحظوا؟ هادو sont les parents sont de phénotype noir وظهروا عندي الأبناء ديالهم. d'accord عندهم phénotype de couleur blanche. donc la couleur blanche l'allèle responsable de la couleur il est récessif. كان عند les parents ولكن ما كانش باين عندهم في الفينوتيب. Les parents sont noirs. عطاوني la plupart sont noirs ولكن certains sont de couleur blanche. تقول بأن l'allèle qui code pour la couleur responsable de la couleur blanche تقول il est récessif et celui de la couleur noire il est dominant. or bon قريت l'énoncé. هادشي اللي قريت في l'énoncé. السؤال الأول تيقول interpréter les résultats du croisement ومن بعد تيقول interprétation chromosomique. نبداو بالinterprétation des résultats des croisements. دائما كيخصني نطرق على ثلاثه النقاط في الانتربريتاسيون دي ريزولتا. اذا لاحظوا معايا il s'agit d'un monohybridisme كيف ما قلنا في لي فيديو السابقين. il s'agit d'un monohybridisme étude d'un seul caractère. la descendance est hétérogène donc les parents sont des hybrides, ils ne sont pas des lignées pires, donc il n'y a pas de vérification de la première loi de Mendel. ونكتب apparition des phénotypes les lois de la couleur blanche à partir du croisement de parents noirs. إذن l'allèle responsable de la couleur blanche est récessif, on remet la lettre minuscule, et celui responsable de la couleur noire est dominant, on remet bien sûr la lettre majuscule. سهل. donc هاد les 3 points نطرق ليهم نجي ندير l'interprétation chromosomique ديالي. شنو قلنا؟ انطلاقا من الانتربريتاسيون اللي قلت بان بي 1 et بي 2 يعني لي بارون سون دي زيبريد. دونك نحط لهم الفينوتيب ديالهم قلنا نوار وغندير ماجيسكول ان ماجيسكول لان قلت بان النوار هو دومينون. داكوغ. لو جينوتيب ديال دائما ما ننساوش فينوتيب جينوتيب نكتبها وغامات نكتبها. لو جينوتيب غيكون قلنا سون دي زيبريد اذا غيكون غران ان سير بوتيت ان. هذا هيبريد غران ان سير بوتيت ان. داكوغ. لي غامات هذا غيعطيني دو تيب دو غامات فيه دو تيب داليل ديفيرون. يعطيني دو تيب دو غامات 50% ان ماجيسكول 50% ان مينيسكول. كذلك هذا يعطيني 50% ان ماجيسكول 50% ان مينيسكول. نجي نحط لي شيكي ديالي. داكوغ. اذا فوالا نحط لي غامات ديال لو بارون 1 هنا ديال هنا باغ اكزومبل ونحط لي غامات ديال بارون 2 هنا وبيان سور عندي 50% 50% دونك سي 1 دومي 1 دومي. دونك نلاقي لي زاليل لي غامات نلاقيهم هنا غيكون عندي غران ان سير غران ان هنا غران ان سير بوتيت ان هنا غران ان سير بوتيت ان هنا بوتيت ان سير بوتيت ان. دونك عندي فينوتيب غران ان غران ان غران ان دونك 3 كار غران ان 1 كار بوتيت ان. داكوغ. مزيان. الان خصني نقول واش هاد لي فالور تيوريك كونكورد avec les valeurs expérimentaux اللي عطاوني هما 240 sur 120. دونك هاد لي فريكونس عندي واش هما نيت هاد لي فريكونس. دونك خصني نحسب هاد لي فريكونس. واخا كي غنديرو نحسبوهم اذا مباشره بعد ما ندير لي شيكي داكوغ نقارن هاد لي فريكونس اللي عندي نديرو حساب ديال لي فريكونس. دونك لي فريكونس اكسبيريمونتو سون ها هما هادو اكسبيريمونتو 240 sur le total 360 غتخرج لكم تقريبا à peu près égal 2 tiers. لا حسبتي 2 divisé par 3 تعطيكم تقريبا 240 sur 360. كذلك نمشي l'autre type l'autre phénotype 120 sur le total c'est à peu près égal 1 sur 3.
ديروا عمليه حساب كالكولاتريس وغيخرج لكم نفس الشيء. اذا عندي بالنسبه لي زانديفيدو دو كولور نوار عندهم ان فريكونس 2 sur 3 دو كولور بلانش 1 sur 3. اش تنقول شي يبان ليا بان هاد لي دوني تيوريك 3 كار 1 كار نوار 3 كار نوار 1 كار بلون مخالفين لي دوني اكسبيريمونتو اللي خرجوا لي هما 2 تيير 1 تيير. اذا شي حاجه خصني نبدلها في هاد لي شيكي هادي باش يوليو عندي لي ريزولتا تيوريك كونفورم او ريزولتا براتيك. دونك انا عندي دي زانديفيدو نوار عندي دي زانديفيدو باردون دو كولور بلانش هنا هما لي زانديفيدو دو كولور بلانش جو بو با لي زيليميني. دونك الا كنت غادي نقصي خصني نقصي شي واحد من هادو. جو بو با اوسي اليميني هادو كي سون هيتيروزيغوت غران ان سير بوتيت ان لان الا سي جيليمين هذا اللي هو هيتيروزيغوت اوتوماتيكمون خصني اليميني حتى هذا تاع خاطر هو هيتيروزيغوت ولا حيت هاد الجوج غيولي عندي قد لي نوار قد لي بلون داكوغ وهي مع الحاله ما عنديش هنا. اذا انا مضطر نقول بان هادو لي زانديفيدو اللي ما كيعيشوش اللي هما اللي عندهم غران ان سير غران ان فبالتالي غيبقى عندي 2 تيير دو كولور نوار واللي الجينوتيب ديالهم هيتيروزيغوت و 1 تيير دو كولور بلانش اللي هو عندهم لو جينوتيب ديالو هنا غران بوتيت ان سير بوتيت ان. كي غندير نكتب هاد الشيء دابا صافي عرفت بان كاينه ان ديفيرونس اونتر تيوريك اكسبيريمونتو عرفت بان جو دوا اليميني هاد لي زانديفيدو هادو شنو خصني نكتب فوالا. دونك جوست ان بتي باراغراف صغيور خلاص نضبطوه الا فهمنا خلاص يمكن نكتبو بالطريقه ديالكم. دونك انا كتبتو هنا شويه طويل ولكن نتوما تكتبو تقدروا ديروا لو ريزومي ديالو. اش تنقول pour que le résultat théorique concorde avec ceux expérimentaux, d'accord, il faut admettre que les individus homozygotes pour l'allèle grand N هادو il faut admettre بأن هادو اللي كيموتوا. il faut admettre que les individus homozygotes pour l'allèle grand N ne sont pas d'accord viables point. خصنا دونك باش هاد لي ريزولتا تيوريك يشبهونا ريزولتا براتيك خصني نقول بأن هادو ne sont pas viables d'accord les individus homozygotes pour l'allèle grand N. ونجي نكمل l'interprétation ديالي. l'allèle responsable de la couleur noire est létal à l'état homozygote. دونك هو مميت في ليتا هوموزيغوت ولكن على ليتا هيتيروزيغوت ما عندناش مشكل. دونك ضروري هاد الباراغراف حاولوا تكتبوه بهذه الصياغه ولا بالصياغه نتوما اللي تبان لكم سهله. دونك هذا فيما يخص لو مونوهيبريديزم لو كا دو جين ليتال. الفيديو المقبل ان شاء الله غنتكلموا فيه على ليريديتي ليي او سكس. دونك كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. الله يوفقكم و عندكم شي اسئله مرحبا بيان سور في لي كومونتير. الله يوفقكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.